أمطار غزيرة ورعدية الآن على 8 محافظات. فيديو جديد وخبر جديد من قناة ناس مصر. في البداية ما تنساش تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك إشعار بكل الفيديوهات الجديدة. قالت هيئة الأرصاد الجوية إن صور الأقمار الصناعية أظهرت تحرك السحب في اتجاه الدلتا والشرق ومدن القناة منذ نحو ساعة. وأضافت الهيئة في تحديث حالة الطقس اللحظية عبر صفحتها على فيسبوك: تتقدم تدريجيا إلى القاهرة الكبرى وما زالت على الساحل الغربي والإسكندرية والبحيرة تكون مختلفة الشدة من خفيفة إلى متوسطة إلى غزيرة، خاصة منطقة الشرق. وأوضحت هيئة الأرصاد أن الدلتا الآن تحت تأثير السحب المتوسطة والمنخفضة يصاحبها سقوط الأمطار الرعدية تستمر خلال الساعات القادمة، وتشمل المناطق المتأثرة حاليا دمياط والبحيرة وبورسعيد وبلطيم والإسماعيلية والدقهلية والغربية والشرقية، وتتقدم متوسطة إلى غزيرة على جنوب الدلتا، كما تتقدم شرقا إلى مناطق من شمال ووسط سيناء. ومنذ قليل أعلن علي عبد الرؤوف وكيل وزارة التربية والتعليم في الدقهلية أن المحافظ الدكتور أيمن مختار قرر تعليق الدراسة غدا الأحد 15 نوفمبر بالمدارس والجامعات بنطاق محافظة الدقهلية. جاء ذلك تنفيذا لتوجيهات الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء بتفويض المحافظين فيما يتعلق باستمرار العمل بالمدارس أو تعليق الدراسة بها حسب طبيعة الطقس ووفقا لظروف كل محافظة وفقا للأحوال الجوية بها. وقال إن ذلك جاء نظرا لسوء الأحوال الجوية وحرصا على سلامة أبنائنا التلاميذ والطلاب في الدقهلية، ووفقا للتقرير الوارد من الهيئة العامة للأرصاد الجوية وخرائط الطقس من وزارة الموارد المائية والري عن حالة الطقس المتوقعة على أنحاء البلاد، الذي أشار إلى أنه من المنتظر تعرض البلاد لحالة من عدم الاستقرار في الأحوال الجوية. في نهاية الفيديو لو قدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش علينا بلايك.